كابتن النادي الاهلي بيرفع الكاس عليه. تصدقت معه كل النفوس وكل الروح ومحظه التاريخيه ومحظه التتويج. شادي محمد القائد التاريخي لفريق الكره الاول بالنادي الاهلي، بل والابرز في تاريخ القلعه الحمراء، حيث رفع ابن النادي كما تلقبه الجماهير أكبر كم من الكؤوس على منصات التتويج، وحصل على العديد من البطولات مع جيل هو الأفضل في تاريخ المارد الأحمر. شادي محمد كابتن النادي الأهلي بيرفع الكأس عليه. يعتبر شادي محمد أكثر لاعبي النادي الأهلي تتويجا بالبطولات، وواحدا من أهم وأبرز لاعبي نادي القرن. هو أكثر كابتن في تاريخ النادي حملا للكؤوس وحصدا للألقاب أثناء ارتدائه شارة القيادة برصيد 18 بطولة. ساعدته بطولات النادي الأهلي التي حصل عليها في تكوين قاعدة جماهيرية كبيرة نال خلالها حب عشاق القلعة الحمراء. خلال مسيرته مع النادي الأهلي حقق شادي محمد 25 بطولة، منها 5 ألقاب دوري أبطال إفريقيا و5 ألقاب بمسابقة الدوري الممتاز، وكأس السوبر الإفريقي 3 مرات، وكأس السوبر المصري 5 مرات، وبطولة كأس مصر 7 مرات، كما حصد برونزية كأس العالم مع الأهلي باليابان عام 2006. ولعل حصول الأهلي على لقب دوري أبطال إفريقيا عام 2006 على حساب الصفاقسي التونسي بتمريرة شادي محمد التي سجل منها أبو تريكة هدف الفوز في اللحظات الأخيرة الذكرى الأجمل لشادي مع الفريق. جول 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 جول، الهدف الأول للنادي الأهلي. بالإضافة إلى حصول الأهلي على المركز الثالث في كأس العالم للأندية في نفس العام، إلى جانب اعتزازه الشخصي بحصد بطولة كأس مصر لموسم 2003 عندما كان الأسطورة الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي حاليا مشرفا وقتها على الفريق الأول. فدائما ما يؤكد شادي محمد على حبه الشديد للكابتن محمود الخطيب، والذي يعتبره رمزا مصريا وعربيا وإفريقيا. تعلم شادي محمد داخل جدران القلعة الحمراء التفاني من أجل الفريق، ويكفي قيامه الدائم بتجديد تعاقده مع النادي دون أي أزمات. يرى شادي محمد أن عظمة النادي الأهلي تنبع من جماهيره العريضة، والتي يتمنى عودتها للمدرجات بشكل آمن وسليم في أقرب وقت. من مقولاته الشهيرة أن النجومية تأتي بحصد الألقاب والبطولات وإسعاد الجماهير وتحقيق أهدافها. من يفعل ذلك يستحق أن يطلق عليه نجم. النجومية استمرارية في صناعة التاريخ. النجومية استمرارية في رفع الاسم والكيان. شادي محمد كابتن النادي الأهلي بيرفع الكأس عليه. تصدقت معه كل الفؤوس وكل الجروح ومحظة التاريخ.